اهلا، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اش كتعاودوا؟ كي درتو مع رمضان؟ ايوا اليوم قلت ما غادي نعجن، ما غادي ندير حتى شي حاجه، غادي ندير غير طاجين ديال اللحم بالبرقوق. المهم خديت واحد البانيو، درت فيه 4 الفصوص ديال الثومه وشوية ديال الربيع وشوية الملحة وشوية البزار وشوية الخرقوم والسكينجبير والقزبر يابس وواحد العود ديال القرفه، ودرت كاس ديال الماء وخلطت داكشي مزيان مزيان وحطيت فوق منه اللحم. خليته غير واحد شوية ومن بعد حيدت اللحم ودرت البصله اللي déjà كنت مقطعاها من قبل، صافي، وخليتها حتى هي بديك الاقامة ترقدات واحد شويه، صافي، ودزت باش غادي نديرها في الطاجين. فرشت هذيك البصله في الطاجين، درت الطبقة الاولى ودرت عليها اللحم ومن بعد زدت عليها الطبقة من الفوق. والطاجين راني شاعله ليه بشويه، غيطيب اللحم على خاطر خاطر. وغادي ندير شوية ديال زيت العود من الفوق وداك العويد ديال القرفه، صافي، وها هو الطاجين ديالي واجد. غادي نسد عليه وغادي ندوز للبرقوق. هنايا درت كاسرونه فيها جوج كيسان ديال الماء والبرقوق وشوية ديال القرفه وجوج معالق ديال العسل كبار، صافي. غادي نخلط داكشي مزيان ونخليه حتى يطيب على خاطرو. هنا هو الطاجين ديالي كيتشحر. ايوا وها هو البرقوق ديالي واجد، صافي. هنا طاب ليا اللحم وغادي ندير فيه البرقوق وهاد الطاجين ديالي واجد. بصحة والراحه، بسلامه عليكم.